ما شاء الله. وش تقول يا مدير جروبنا؟ اقول يا طول العمر هذا الجراد. ما شاء الله. بنطبخ حي ها. حي الله الله. ما شاء الله كبار. ما شاء الله. طيبات طيبات بنقرمشها ان شاء الله الليله. كيف تقرمشها؟ ورنا الطريقه يعني. باذن الله بوريكم الطريقه لا شوف ابوريك يعني اذا في ذا امسك الجراده. لا اله الا الله. كذا طال عمرك. اسلم. شفت؟ ورجليها هذه نعم تنتفها نعم عشان تضبط معك. نعم. ها وقول بسم الله. لا اله الا الله. الله ما شاء الله. حي شوف مثل البنزين مثل على 50. يلا البيت شوفوا شلون. ها شوف في الجراد مثل على 50. يلا شيله. ها في الجراد. لا 50. انا بايع ب 70 واعطيه الحين ب 50. والله انا بايع ب 50. ايه احرجه قدامه يا اخوي حرام والله.